بفضلك عمن سواك. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر.
وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر. اللهم اكفيني بهلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر. اللهم اكفيني بهلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. اللهم اكفيني بهلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. اللهم اكفيني بهلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر. اللهم اكفيني بهلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر. اللهم اكفيني بهلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله الحمد لله الله أكبر.
اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، سبحان الله، الحمد الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني
عمن سواك. سبحان الله سبحان الله والحمد لله. الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله الحمد لله. الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله الحمد لله. الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله سبحان الله الحمد لله. الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله سبحان الله والحمد لله. الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله الحمد لله. الله أكبر.
بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. اللهم اكفني بهلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika